لمسة بسيطة كلش حتغير الحائط الفارغ هذا إلى أحلى جزء بالغرفة. الفكرة مميزة وبسيطة، عبارة عن قماش خفيف أو تول يتركب بطريقة معينة، وهو أكو أمثلة للطريقة اللي ينزل بيها القماش، فاختاريته يكون بهالشكل أو مقارب إليه حسب ما صمم إلي مصمم الديكور. فأول شي سويته فتحت المتجر وأخذت وياي البنية اللي حجت على غرفتي حتى أخذها وياي وأخليها هي تختار لي التول، لأن عجبني ذوقها من آخر مرة. واللي ما يعرف شنو قصة هاي البنية خليه يرجع البارت الأول. وصلنا للمكان المطلوب وبقيت أدور على شي حلو يتناسب ويا ديكور غرفتي. كان ام التعليق تصيحني وتقول انت صدق ما تفتهمين، وتبابا اخذي نفس طول البردة مال غرفتك حتى يصير تناسق، لا تخربطين. والله انتي تفتهمين، وهسه لازم ننتظر يجهز. يعني لو اني كان سويتي. مبين عليك جوعانه، فراح اعزمك على اكل حتى ترجعين حبابه. والله دا تخجليني بكرمك. ها عجبك الاكل مبين؟ اي والله عاشت ايدك ما خسرتي. الف عافيه. ها احنا بعد صرنا صديقات مو تقولين؟ صدق كذب، وينكم انك انتي؟ وبين ما يجهز التول وصلني لحاف فندقي وتلبيسة ساكورا متكونة من 4 قطع. من بيج راح اخليه لكم بالشاشة، وهاي النتيجة بعد ما فرشتهم. واهم شيء اسهار الساكورا حتى تتناسق ويا ثيم الغرفة الياباني. وبهاي الاثناء وصلني التول وركبناه، وهذا الشكل النهائي لهذا الجزء من الغرفة. وكلش حبيت الشغل والالوان وكل شيء. راح اخلي لكم تفاصيل الشغل كاملة بالوصف اسفل الفيديو. انتظروا البارت الجاي، راح اشوفكم شلون راح اشتغل شجرة الساكورا هاي اللي الكل سألني عليها، بس هالمرة بشكل مختلف، لو ادبرها لو اجيب العيد.